راني جايه. شحال مقلقين. الحمد لله. انتي كيما اسك باش تحلي. واش كاين؟ انا قلت هربتي. دغلي صافا الحمد لله. وانتي كيفاش تبانت لك طليتي عليا درك؟ ما طلعتش عليك، جيت ندير الماكله. جيتي راكونتي واش ما كانش ديريها لالا كسرتي لي الباب؟ باش نبدا. اونتري بلا ديسير شا عندك؟ اي لا بريزونطاسيون سي تو ما دومونديش الماكله انت غير هكاك. واش عندك؟ عندي 6 بيرسون جاييني. قال لك بلو دو ريستورون اون فا لور فير ديكوفرير واش عندنا في البلاد. حصلك مهدي. حصله كنت رايحه نتيليفوني يليفريو ما كانش. لا عيطت لشهرزاد حبيبتي سيل تو بلي. الو شو ندير لك طاجين رخام؟ نو باسي. الو طاجين باش طاجين جبانه. ديجا هما مولفين ديما عندهم حاجه حلوه ولا فيها ميلونج دو كو سكري سالي. تعرفي بلي ما سيماجين جامي كو عندنا في الجزائر لو سكري سالي. يعرفوا غير تاع تلمسان كسكس دراجي وعسل. ندير لك سكري سالي وندير لك الوغ استني نفكر. اي لونطري ليجير صح السني. ما نبلومبيهمش. نعرف تبغي الدجاج. الوغ جو فير دي كورني لا كريم دو بولي داكور كريمه الدجاج اوكي ودي تارتليت بالدجاج بصح avec une autre sauce. بارفي تري براتيك. من بعد كده تقدري تعلميها فاسيلمون. والبلا جي ان بلا ماجيستيو ملكي نديروها سكري سالي avec une belle présentation. كيك شوز كيشوفوه يدير واو. اييه صح صحيح. سي بون. هيا نوضي شمري يلا منين منا الكوزينه. فوتي. حنونه الطبق اللي غادي نديره لك باش ديريه لضيافك ويحمر لك العين راح نديرو محمر وراح نديرو بلي فري ساك يجي بنين. شوفي نديرو على طريقه المعسل بالزبيب بطريقه تلمسانيه وندير فيه لي فري. واجده؟ خلاص هيا فاسون جو بوري با فير ميو. غادي نديرو كيما تفهمنا نديرو المالح طاجين مالح وحلو. اوكي تري بيان. الوغ هاد المالح والحلو شافيه فيه اللحم. غادي نديرو اللحم الغلمي. اللحم الغلمي غادي نقليه في المارغرين والزيت. نقليه مليح. قليه هو والبصله. البصله هي في الطواجن هادو كاين اللي ما يديرش البصله. اللحم يطيب غير هكاك مع التوابل تاعو. انا نحب البصله ونشوف باللي تعطي ذوق المرقه نتاعك. بصح من بعد ما غاديش نقدمها غادي نصفيها. ما قديتش النار كي مركزه. راني نسيي. شتي با سور نعاودها طيب اني نتفكر اني نشوف نعرف باللي نعرفك حنونه باللي خاطي كوزينه. راني نشوف الناس اللي يعرفوك ماشي خاطي. الناس اللي يتفرجوا فيك وعارفين بلي خاطي كوزينه ما راناش نشوفوا دوبل ما راناش نلوشيو. قول لهم بروفيتيو شوفوني بالطابليه. استمتعوا. اخر مره بالك ولا بالك اول مره وما تكونش اخر مره. لا نشوفوا كي نكملوا نقول لك كي يجيو ضياف نقول لك. لا شوفي انا نعطيك نبصم لك بالعشره اللي غادي يبغوا ان شاء الله على ضمانتي. هنا اش ندير؟ نقلي البصل. نقدر نقول لهم بلي انا طيبت. قولي صاحبي معليش ما نحكيش برومي ما نحكيش. خلاص بيناتنا. شو درت هنا؟ شنو ندير هنا؟ تعرفي بلي يسموه كسكاس. هذا كسكاس سي بون. دونك هذا الكسكاس راه فيه الزبيب ياك. هذا الزبيب غادي نقلعو بخرتو وغادي نشفو تماما من الماء نتاعو. غادي نديرو بعد نعسلو. نديرو كي قلت لك مرقه العسل. ما تدوريش هذه شويه. دور سا تو بو الفير. سي هاكي يعني درتها وحده. شفتك ماشي ديزيسبيري. راكي مركزه. هنا كنت درت الزبيب بخرتو. شوفي دي هاد الزبيب اللي يكون عافر اللي يكون شويه غليظ كيما هكا. وراح ندير البرقوق ثاني نبخرو. كنت درتو في الماء من قبل. شو كاين البرقوق اللي يكون شباب ما يحتاج يكون تالمون طري ما يحتاج. كاين البرقوق اللي يحتاج شويه بخار 5 دقائق 7 دقائق وصاي. ومن بعد ثاني نفس الشيء بالنسبه للمشوي. تشوفيه طري كي توشيه تشوفيه فريمون طري. اوكي هذا راه مليح زعما كنت درتو في الماء. كلي وحده. نعرفك بلي تحبي لي تروك سونتي. سي تري بون بور لا سونتي. سي تري بون بور لا سونتي. دونك هنا غادي نشف فيه. قلت لك درتو يتبخر ساهل. غادي تشوفي بلي ساهله. درتو يتبخر تقري له الماء مليح. من الافضل
تخليه شحال هو هذاك الطرشون اللي درتيه طرشون نقي يشرب كامل الماء نتاعو باش من بعد عاد نعسلوه. صافي هاد مرقه العسل اللي يديروها في العراس في التلمسان عيطوا له الثقيل. قبل ما يديروا العشاء يجوا الحشيه ويحطوا لهم هذا، يحطوه لهم بارد. اللحم يحطوه بارد مدفون تحت الزبيب ومعسل وينتكل بارد. دروك هنا واش درت حطيته في انسالادية. حطيته في انسالادية وراح نعسلوه ونتبلو. التوابل واش نديروا القرفه، تعرفين تاع القرفه كل ما تجي تجي هاد القرفه ما كانش صافي الخدمه كي ما تكونش القرفه في الدار ما كانش على زاد يا عمري. صافي الخدمه صافا عييت خدمه بزاف بنتي انت والخدمه لازم تدخلي للدار وطيبي وتخدمي. طيبي بون سي بور سا مانيش نطيب باسكو انا عيانه بزاف. درك هنا زدت له القرفه وراح نعسل بالعسل. فوالا نحط فيه العسل تخلطيهم. وي غادي نخلطو راح يتعسل. هذاك العسل يجي بنين حتى لا بريزونطاسيون غادي تجيك شابه. سي امبورطون. وي تجيك تحفه. لو بلا لازم يكون هايل. وي لا نحمر لك وجهك. لا ما تخميش حمر لك وجهك باسكو لازم يكون كلش طوب. باسكو راني حنقول انا طيبته. اوكي ما تنسي على بالي بلي طون ماري دار لك لا بريسيون شويه وقال لك جيبي لي حاجه اليوم ما على باليش بك اليوم ما نديروش الريستورون. اليوم ياكلوا في الدار. وياكلوا تراديسيونيل. ما تجيبيش من الريستورون. من الريستورون. حط بزاف على كونديسيون لا بزاف. انا باسكو الحاجه اللي عجبتني علاش قلت لك غير واحد نديروه باسكو سي دي اترونجي وبغا يوري لهم تاني هكذاك مو يديكور ان بو لا كولتور تاعنا ولا التقاليد ديالنا. هنا راني نقلي في البصله وراح نزيد لها اللحم ندي مصويات شابين. كي ديري عرضه انا دائما نقول كي ديروا عرضه شابه دو مصويات شابين يحمروا العين باش كي تحطيه في الطبسي يجي بالطبع يجي شباب. ونقلي اللحم شحال تخليها يتقلى شويه وندخلوا شويه طياب حتى تشوفيه تلون ومن بعد نقلعوه من بعد نتبلو. راح ندير له الكركم القرفه ملح وفلفل اسود. واش درنا مرقارين درنا زيت درنا بصل قلينا شويه درنا اللحم خليناها ونخليوها تدخل لها شويه طياب ونزيدوا لها توابل شو قلنا كركم قرفه ملح فلفل كحل. سي بون تري بيان. بروميير ايتاب تري بيان اشري. والزبيب شا درنا له بخرنا بعد مسحناه نحينا له الماء ومن بعد شا درت له حطيتي السالادية وحطينا له العسل وحطينا له شويه قرفه. خلاص شوفي لا بروشين فوا انت تجي لداري ونسي نديرها ان شاء الله. اوكي ان شاء الله. انا شو سيغ ديريها اون فوا غادي يدخل لك الفيس تاع الطياب. خاف لا يوالف يولي كل سمانه يجيب لك شي واحد نطيب له. باقينا تنقول شهرزاد. انا ندير شويه قرفه غبره وندير قرفه عود. طب القرفه الغبره تلونه لك بزاف. نضيف على البصله تحفه. هنا غادي نلعبوا على الديكور. غادي نطيبوا اللحم خليه يطيب على خاطر. لي فروي سيك تاعنا هذوك عسلناهم هادو غادي نبخرهم ثاني كل واحد الروحه هذا ونبخر لي زابريكو. ومن بعد كي طيب المرقه نعسلهم ثاني شويه وندير لهم شويه قرفه. هنا كلشي تلعبي على الديكور يعني الوصفه بحد ذاتها سهله بصح لا بريزونطاسيون اللي تكون عاطيه العين. شوفي حطيت هنا الكيوي حطيت هنايا اللي عندك حطي لي نوا حطي اللوز حطيت هنايا لي سوريز كونفيت لي سوريز سيشي غادي بعدك نجبي لي زيدراتي. المهم الطبق تاع قلت لك كي تحطيه يفو كو سوا بلان دو كولور استيتيك بلان دو كولور. نعرف بلي هاد الاطباق كامل يحبوهم. ولي زونطري قلت لك غادي نديرو دي كورني كريم دو بولي ودي بتي تارتليت افيك اون كريم كشغل بيشاميل بالفرماج والدجاج تاعي ليجي وبليس صغيرين
صحي مع صحي بزاف. هنا ما غيرش بصحي، هنا اون فو فيغ بليزير. خلاص اوكي. كنتي من روايح. سينا انت واش تحكي؟ خدمه داري. واش تلقاي الوقت طيبي؟ طياب فن ونطيب لحبابنا تاني اللي راهم يتفرجوا فينا، وكي ما نطيبش واش ندير. لا جادور صح، نحب الطياب. نحب نحكي على الطبخ الجزائري، نحب نحكي على كل ما هو نفس، يعني نفس في الطياب. شتي الريحه، شي بصله كي تكرملي كيجي بنين. ويبن لك اللحم. اللي عيطت لك. اوغوزمون اللي عيطت لك. صح قولي لي واش كيديري دروك؟ شحال ما بنتيش؟ كنت خدمة tu sais Rania qui est avec des jeunes artistes en fait avec la société on est en train de promouvoir des jeunes artistes. On a sorti plusieurs produits. Le dernier, le Balakh, en fait, c'est un hommage li metou Allah yarhamhom le crash d'avion. C'est un drame national. Ça fait de la peine de voir des jeunes hakak. Allah yarhamhom en tout cas, le produit a été bien accueilli et ça nous a fait plaisir de le faire. C'était plus khadmat al-qalb qu'autre chose. Donc, ça rentrait pas vraiment dans notre activité. Un plaisir. Donc, ça nous a demandé beaucoup de travail. Mais bon, ça fait plaisir. ربي معاك. شو حنا شتي شميتي الروايح، حنا دوك من الرقص. هذا اللحم خليه يطيب. هنايا attention ليحة خليها لي. نخليها لك. انا واش راح ندير؟ راح ناخذ، انا غادي نقلع البرقوق وندير العينه. هذا البرقوق راح نطيبه بالمرقه نتاع اللحم. اوكي. هنايا وندير المشماش، كل حاجه نديرها لروحها. انا كل حاجه ما نخلطش، كل حاجه نديرها لروحها باش حتى كي ديري في لا ديكوراسيون تاع لاسيت تاعك تاع الطبسي تاعك تجي شابه. ميم لودور حتى البنه كيما قلت الريحه والبنه تاع كل حاجه تبقى مفترقه. هنا راح ناخذ، استني، هنا راح ناخذ شويه من المرقه اللي عندي هنا، وهي اللي راح نعسل بها، اللي راه فيها بنه البصله، بنه اللحم، بنه التوابل. راح ناخذ طيب العينه فيها فوالا. طيب ما تديش البصله، صفي باش تدي غير ديك المرقه، وفيها راح نطيب العينه. وندير نفس الشيء بالنسبه تعرفي اش غادي ندير؟ انا نصفي ميم، ندي صفايه بور جو سوا سور. هاكي صفي الله يسترك بور جو سوا سور بلي هذيك البصله ما تودليش فيها. هذيك البصله غير تعطي لي البنه تاعها. تشوفوا هادو شحال تحطي؟ يهودوش، غير حطي قد ما نمرق شويه بعد نعسل. علاش نكثر هنا شويه ما باش نعرف ندي منها ومن بعد نرجعوه. فوالا تري بيان. زيدي صاي مليح. دونك زوج. والبصل نعاود نردها هنا. فوالا غير نصفي حاجه ما ترمى. هنا واش ندير؟ ناخذ اون سباتول. نحطو لك هنا. ناخذ اون سباتول. هنا نعاود نكهو. قاعده دير له الفانيلا، قاعده دير له زيد حوايج واحد اخرين. انا ندير له شويه قرفه وندير له عسيله، ومع التالي كي يدخلوا الطياب شويه راه طايب هو، غير يدخلوا شويه العسل، ندير له شويه ماء زهر. مع التالي ندير له ماء زهر. كوبي شويه عسل. صاي غير شويه، ما نبغيش نعسل بزاف لانه هو ديجا حلو. فوالا ونخليه بالكثره، يعني حتى لو كانت العينه تاعك يعني ناشفه شويه ديريها 10 دقائق، مي يتبقى با بلوس دون. شتي هاد العينه راها طريه، سي بون كاليتي، راها طريه، راح غير تعسل شويه هذيك المرقه. elle devient siruppeuse تجي كي العسيله كيما هكا، حتى كي كونت tu n'as pas avec c'est super bon. هنا نسيت حاجه ما نسيتهاش، فات نديرها مام دروك معليش. الزبيب ندير له غير قطره ماء زهر. ممكن ما ديريش صح. انا نحب ماء زهر، غير قطعه نتاع ماء زهر ونحرك. فوالا سهله، سي تري فاسيل. يعني انت خالعه وحسب اللي ما تقديش وكل شيء. لا ماشي خالعه، ما كاينش الوقت. واحد حبيبتي على بالي ما عندكش الوقت، خدمي بزاف. جو سي ميم با كومون تفي باش تدير 24 ساعه يليق لك الجو 36 سنه. شو عندنا هذا نخلوه يطيب على خاطره. اوكي. لقينا ثاني نخلوها تاسل. هذا يتبخر ونعاودوا ثاني نديروها غير كيما البرقوق. اوكي. ومن بعد كينا غادي نحمص لي فري ساك نتاوعي.
هذاك ثاني جو لي فير هيدراتي باش نزيد لي كولور كلشي ونديكوري من بعد. اوكي اي نخلوه يطيب ونمشيو حنايا للصالون نجمعو. اوكي هاي غير بشويه عليه. هيا حنانه احكي لي واش راكي ديري. راكي شاده دارك الله يبارك. الوغ واش نديرو دوكا؟ راكي واجده لونطري؟ ابا وي يفو على حبيت نحطها بلا غير بالبلا. لا انا قلت لك الديسير غادي تديه سي معاك فري؟ صراحه. خلاص تعرفي بلي صاحبتك على سي شي بون كون جو سي بلي كي نحتاجك تو اسيور. خلاص الوغ حنونه واش كروك جو انفيتي بوكو دو جون chaque jour. طرحجيهاش ماشي كل خطا. شوفي يا حبيبه هنا لونطري انا خيرت لك نديرو ديكورني افيك اون بات داكور. نوريك لا بات وهادو اللي موجدتهم بصح غادي نوريك لا بات كيفاش يديروها ونوري ثاني الحبابنا كيفاش يديروها. وعندي ان فون دو تارتليت صغيرين avec une pâte sablée d'accord. une pâte sablée salée بزوج غادي نعمروهم بالدجاج. قبيله درنا اللحم دروك نديرو الدجاج. دروك بور لي كورني تاعي واش نحتاج فرينه نحتاج شويه خميره اوكي نحتاج سكر pour faire activer la levure شويه ملح والخشخاش من بعد خشخاش les graines de pavot. C'est très bon les graines de pavot et c'est excellent pour la santé. Donc غادي ندير فرينه ندير الاخر والحاجه اللي لاستيس فيها هاد لاباط تلميها بالحليب تجيك تحفه يعني تجي طريه وبنينه وكروكون ثاني يعني لو لي كورني تاعك. شوفي غادي كي يذوقوهم يقولوا لك من شريتيهم. لا سي بور كومبيان دو بيرسون؟ هنا انا جو كونساي هنا باغ اكزومبل غادي ندير تقريبا 1/2 كيلو 500 غرام. انا جو كونساي كو لي كورني جو كونت ان جينيرال ça dépend si c'est des bons mangeurs كي ندير كيما هكا زوج جو كونت ان بار بيرسون كل واحد واش يبغى. كي يكون جوست ان موديل ندير ان موديل جو كونت دو بار بيرسون ميم الا بقى معليش. مي المهم ندير لاباط تاعك حتى لو دارت لك بزاف تاع لي كورني تقدري تكونجليهم. هذه لا كيسيون كو جالي بوزي. فوالا tu peux les congeler وتستعمليهم من بعد. دوك هنايا درت فرينه درت فيها خميره مغرفه خميره ندير مغرفه سكر ندير ملح نلمهم شوي ندير لهم زيت زيتون ثاني غير بشويه تتلملك وراح ندير لها زيت زيتون نبسسها بشويه زيت زيتون ونلمها بالحليب. فوالا وهنا راح نبدي نلم فيها بالحليب. وجبدي يرحم باباك كوندولا كي دار ساده خدمي به باسكو يعاونك. دروك هاد لاباط غادي نخليها ترتاح. En plus il prend pas de place. Non franchement il prend pas de place très pratique يعاون غايه الغايه. انا كنت موجده ينبات نقبل على بالك عرفتي بلي صحتك قافزه ديما عندها ينبات. اكزاكتومون وجدتها من قبل. هيا خلاص خليها هادي تبوزي. مي تو لا ليس بوزي كومبيان طون كوميم؟ الليف فو كلف كومي باتا سا ديبون. انا نقول لك كي تكون سخانه تقدر تطلع لك راكي عاده خلتها منها مازال ما درتيش حاجه اخرى وهي طلعت لك. كي يكون شويه البروده ترفد لك شويه وقت. فوالا هذه لا سوبر بيان لوفي طلعت غايه الغايه. هوب لا سي اون باتا بيضه اللي نستعملوها بالخميره. دونك فوالا ندير لها شويه فرينه وراح نحلها. تقدري ديري بها الخبز. قادي ديري بها الخبز. انا لي بتي بان لي بتي بان مويلو لي بتي بان وكندير لها السكر ندير لي بتي بان. اكزاكتومون تحشيها بالشوكولا تولي بان بالشوكولا. سي بون. يعني عجينه وحده تلعبي بها في لي طابله لو بتي ديجوني والغوتي دي زونفون. على بالي تم بيان سكي براتيك
وتكونجي باقي. اكزاكتومون وتكونجي باقي. هنا انا ناخذ غير شويه باسكو انا خدمت من قبل. عارفي بلي تاني صحابتك نوري لك غير كي عيطت لك بديتي دخلتي الكوزينه. بديت نوجد بروحي. دروك هنا راح ناخذ شويه فانيلا. Donc ça c'est vraiment pour me montrer. Exactement. ديري شويه مارغرين ذوبيها الله يخليك. شوف برون اون كاسرول من تحت. برون لا مارغرين وذوبيها لي باسكو غادي ندهن بها ندهن بها لي كون. هايديك كبيره اوفو صغيره. صاي ديري وحده صغيره ندوبو شويه مارغرين. شحال تحط الساقي؟ ديري واحد 2 مغارف باسكو غادي ندهن. فوالا زيدي واحده اخرى. نجيب لك نوت كويير باش تحلي. ها سافا سي بون سافا علي. نرقيقها لاباط. راح نرقيقها تا بتيتها هايا. Ça va, l'école. Donc, arrête de m'acheter les examens. Terrouille, quand tu mets ses photos. Elle aime bien poser. Hein. Elle veut devenir artiste. Je vois ça. Ah oui, elle est devenue. Ah oui, la star. Rahima Musicali. Rahima Kawiya. En tout cas, toi, حشتك. C'est vrai. Ah oui. تكون فوت إن شاء الله. لازمك تعلمي لها طياب. هكذاك moi je règle le problème. Le cake au chocolat. Ah, qu'elle a fait. Oui. كيف انت عندك صراحة تحسبي وحدة كبيرة دارته. Il faut bien trouver des solutions. أنا ما نطيبش هي تطيب. J'ai vu toute fière d'elle, فرحانة. Franchement, elle a assuré. Elle a eu les examens à l'école. Elle m'a bluffé. Elle va apprendre la musique. Carrément, غادي تنسكريها في كاش معهد؟ تسجليها في كاش معهد؟ إن شاء الله. Pas cette année, mais peut-être l'année prochaine, des cours de piano. Mais حبيت تكون peintre aussi artiste peintre. وحبيت تكون لا سي لاج comédienne. لا سي لاج اللي باغي تكون فيه كل شيء. خلاص c'est bon. Elle est à tous mes tournages. Ah, elle a participé à une chanson. Ah oui. Ah oui. في الكليب كي Non, pas sur le clip, elle a chanté. On a enregistré sa voix. Elle a fait le refrain. Alors, هنا نجيب. بون نطفيها ولا نطفيها باسكو نحتاجها شويه. كيفاش تطفيها؟ نطفيها هنا حلوه هنا. هنا ندي باش pour badigeonner. Regarde. Et toi, tes enfants ماهوش الدار؟ لا ماهوش الدار. لا ماهوش الدار. مشاو راهم عاده مشاو مع باهم. ما راهمش هنا. شوفي حنونه تروحي بشويه دوري داكوغ دوري اوب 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 tu fais en sorte بلي كي تدوري ما يبقالكش الخوا ولكن ماشي فوالا ما كاينش الخوا ولكن ماشي تدوري حتى تكملي. Il y a des gens qui disent que ça c'est pas de l'art. C'est vrai, la cuisine c'est de l'art. Même كي تكون simple c'est de l'art. شو الحاجه اللي ننصحها لك ما تروحيش ما تزيديش. علاه باش prendre la masse. باش كي تنحيها تاني تنحيها فاسيلمون. كي تنحيها غادي غير تدركي عليها كيما هاك تاك تجبديه كي طيب تجبديه عادي. وهنا جو باديجينو انكور ان بو. غادي ديري الزبده تبننها مليح. تجيبي لي المول اللي في الفرن الله يخليك وندير عليها الخشقاش لي غران دو بافو. الله يخليك بلع البلاكار هنا. فوالا درت لها الزبده تبننها. وين نحطو لك؟ حطو هنا فوق الاخر. شوف بابي كويسون وين حطيته. ها هو دير لي شويه دير لي نتم نحطو فوالا حط لي بابي كويسون تماك وحطي هاد لي كورني وانا نكمل. ترقيها. Ça dépasse ou pas؟ نو معليش غير باش كي نديرهم يطيبوا ما يلصقوش. قطعي عادي نقطع بيديا. شوفي شتي لاباط كي درتها ما درتهاش غليظه. Je vais garder l'ordre dans ta cuisine. قلت لك لاباط كي ورقتها رقيقتها
Et voilà, ça tient tout seul. يعطيك الصحة. هاي حطي هذا اللي انت ماكينة، ندير نفس الشيء. J'ai fermé le tiroir. مليح. خلي لك l'ordre dans ta cuisine. وما تقوليش جات بالك تتني وراحت. وراحت. شو حبيبة وهنا نعاود ندهن. نعاود ندهن. وندير لي غران. ما حبيتش نحط البافو، كاسكو جو بو ميتر؟ لي غران دو نيجي، لي غران دو سيزام، حبة الرشاد اللي حبيتي. دونك ما شيري انا غادي نفوت نوريلك لا فارس اي اون تيرمين. انا قلت لك جو تو مونطري دو فارس ساهلين، دو فارس ساهلين فبزوج يجوا بالبولي. وحده تجي كريم بالدجاج اللي يكون طايب، والكركمه لونيون جو لا ميكس افيك لو فروماج. والاخرى نديرو اون سورت دو كريم بيت كريم بيشاميل، نديرو لها دي كوب تاع البولي نقطعو اطراف ونديرها معاها ونعمروها. ونعمروها معاها هاكي هوب. هذا بلاصتها مليح. ولا تكوني نقيتي وخليتي فيه شويه ما ثاني ساعريف صباح ساعريف. درك هنا حنونه ديري لي شويه زبده وشويه زيت في كل واحد فيهم. شحال زبده؟ مغرف؟ ان بو موان؟ مغرف الوحده. وحده نص صدر. هنا جو في ديكوبي تو بوتي باسكو غادي نزيدها لا فارس كيما هاكا نعمر بها. والاخرى معليش ما نخليها شويه كبيره، معليش باسكو غادي نطحن كلش. هنا ما نطحنش بصح في الاخر نطحن. في لي تارتوليت ما نطحنش، في الكورني غادي نطحن باسكو جو افوار اون كريم دو بولي تو افوار سهله بزاف وبنينه بزاف. انا اللي ندير لي كورني كيما هكا تعرفي نعطيك واحد لاستيس سهله. هاد لي كورني قادره مثلا ما عندكش الوقت باش ديري لاباط، حكمي لاباط دو بريك وي تاع البوراك، قطعيها على ربعه triangle. Et après tu les enroules. Après tu les enroules. Tu badigeonnes avec de la margarine, دوبيها ومن بعد تدوري عليها. و tu fais juste en sorte باللي ما ça dépasse pas تغلقيها مليح. ça dépasse pas الكورني تاعك، ما تزيدش الطول تاعها على الكورني تاع الالومنيوم تاعك. Ça s'ouvre pas. لا ça s'ouvre pas باسكو تدوريها من الجهه اللي بلعتيها، من الجهه اللي تتبلع فيها. اوكي. هذا ما كان. وديري لي كورني تاعك 180 دوغري 180 درجه يطيبوا. ماشي تنقصي عليهم هادو. نقصي شويه. هنايا ديري البصل، كرمل البصل لي دو. درتي شويه زيت؟ ديري شويه زيت. لا مازال. ديري شويه زيت. هاي هذيك. ان تو بتي بو شحال؟ ديري صاي سي بون مليح، غير شويه وخلطيهم. عسيلي البصله. الوغ سباتول عندك؟ دير بهذه عندك سباتول؟ ها ما يدوب، ها ندير سباتول. يرمي عينك زعما tu es observatrice toi. شوفي مازلت ما عرفتهم. ما كاينش سباتول هنا. وين هو السباتول؟ ديري هادي ها باش ديري. يا بنتي أين عقلك أنت؟ عملت كنت نحوس كوم دون ما كويزين الخضوره. مي سي فغي خاطر كي تكوني موالفه تشوفي موالفه بحاجه. ما جاتنيش نحوس تاع الحطب. فوالا دوري عليها، دوري على داك اللون اللي ما كانش. اي دونك بور موا تافي با سباتول. فوالا دونك هنا هادو نحطهم. هادي باش ندير هادي باش نعمر لي تارتوليت. تقدروا نديروا لا فيوند هاشي نتاع En fait, on peut remplacer le poulet par autre chose. Oui, thon, مثلا la viande hachée كيما حبيتي. Tu peux la faire بالخضره. عبالي تقولي الخضره. Voilà, j'allais te le dire. تعرفي في الخضره اش ديري؟ في الخضره رابي tu vas râper la carotte الكروطه تربيها. واحد تخلطي واحد. Tu vas râper la carotte تربي ثاني القرعه وقليهم مع البصل، ديرهم شويه ثوم وتبليهم. وشوفي اش تعطيك حاجه تحفه. دونك هادو قلت لك نقطعهم غروسييرمون باسكو غادي نطحن لا كريم دو بولي غادي نطحنها. دونك ما يهمش لا كبار ولا ماشي كبار. كيش ما قطعتيه مليح. وهادو سي با ان بو ترو غرو.
سي فري سي ان بو غادي سافا ديمينوي الا كانوا كبار بزاف نعاوتاني كي نطيبوهم نقطعوهم ولا معليش اون لي اش قبل ما نزيدوهم لا كريم نتاعنا اون بو لي اشي بصح ماشي نزيدو لا كريم اون لي اش نطحنوهم بعد نزيدوهم لا كريم. Il y a une solution pour tout. Jusque-là, c'est la même recette. Jusque-là, c'est la même recette. Exactement. وحده غادي نديرو لها une sorte de sauce béchamel بالفرماج والاخرى غادي نطحنوها نيشان مع الفرماج. الحاجه اللي مليحه سيكو الفرماج قادره تدي البنه اللي حابتها قادره تنوعي في البنه. هنا واش راح ندير؟ تعرفين الموت على الكركم. روحي فاجي. نبغي اللون تاعه النكهه. هذا une belle couleur. ندير الفلفل الاسود. نخلط الماكله. خلطي ملح شويه قرفه. C'est bien parce que ça donne de belles couleurs. C'est une assiette qui donne envie de manger. نموت على الخلاط. فوالا حبيبتي هنا اش غادي نقول لك يصدرك صاي غادي نطفوا عليهم طابو. انا غادي ندير لا بيشاميل تاع هذا وانتي جبدي لي الغوبو ها هو هنا ديري هنا وغادي نطحنوا بالفرomage. غادي نكب لك نانا واه تماك تري بيان صبتي له حلو فوالا تو لوفر اوفر هنا اوب دو شاك كوتي فوالا وغادي نكب اسمح لي تكون نحرقك ثاني لا عندك عرضه اليوم سبا نكون اون ان سول مورسو. انا لا بيشاميل الاخرى غادي نخدمها غو نتقله ندير له شويه حليب وشويه ماء. هذا en fait tu vas juste le hacher. هذه غير ندير جو في الاشي مع دو فرomage pour apporter du crème. هنا مثلا je vais mettre du goût gruyère, utiliser du fromage goût gruyère. C'est bien هكذاك ما يكونش مالح بزاف. Exactement, il est très très bon, très parfumé déjà. Voilà. ندير وحده tu vas mixer on va voir la texture نشوفوا لا نزيدو ولا ما نزيدوش. اوكي وانا نبدا نخدم لا بيشاميل. Tu haches beaucoup? مليح il faut que ça devienne turbo. Vas-y. Vas-y. هنايا pardon ma chérie هنا مارغارين فارينه et je vais ajouter الماء مع الحليب pour la diluer. Vas-y انتي طحني غير طحني. نكمل؟ كملي. Je pense que c'est bon. Hein? Regarde, je voulais un. Alors, regarde. Très bien. C'est bon. نزيدي لها. Parfait. Parfait. هاي. Parfait. Même اللحم تاعها même الملح تاعها مليح. دوك شاطره فاش ديري؟ دوك tu vas prendre une poche à douille. Alors. ديليسيو. واعره ماشي واعره. سهله. دوك تماك عندي بوش ادوي راها لهيه غادي تقطعي شو غادي نديرهولك ونوجدهولك اي تو رومبي دابور ديري هذا هنا هوب سي بيان باسكو جابخون ميم ا يوتيليزي اون دوت اكزاكت فوالا
وهنا غير بشويه هاد لادو شويه فراجيل. فوالا وهنا عمري لي شويه لا كريم وعمري الكورني. فازي tu peux le poser. Pose-le là. هاكي عمري. هنا je suis toujours en train de diluer la béchamel تاعي. Alors. Ça va, t'arrives? C'est bon, normalement. On va dire que oui. Bon, ça, normalement, j'arrive. Hein. شفتي بلي t'es pas un cas désespéré. بلي نقدروا En نتعلموا. fait, c'est une question de temps. On peut apprendre. Ouais. Alors, maintenant que tu as une douille. Voilà. حليها. Vas-y, شوف. Ah ouais, ah. Voilà. Hop. Voilà, c'est parfait. Voilà. وحكمي لي ان كورني وعمريه. وريلي غير بشويه délicatement avec beaucoup d'amour. Vas-y. تعمري وتهود اخر. Comme la glace. Vas-y. Très bien. Parfait. Top. Voilà. شي شحال شباب؟ واو. Tiens. وين نحطو؟ نعطيك تبصي. جيب تبصي شباب. S'il te plaît. Je sais que t'aimes bien les fleurs. Pour mes magnifiques cornets. Bien sûr. Bien sûr, tu peux être fière. Allez, عمري لي واحدة آخر تشوف. Alors. أنا شو هنايا زدت الحليب والماء شوية بشوية. La béchamel. فوالا باش ندير مع بيشاميل وراح نزيد لها un autre goût de fromage راح نزيد لها. Alors cette fois-ci, tu vas choisir quoi? Nature. Nature pour garder le goût du poulet. Pour ne pas dénaturer. زيدي شوية باش يبان vraiment كي كورني زيدي شوية. Voilà. Très bien. Allez. Bravo. Je t'applaudis. Bravo. C'est واحد. سيدي. يلا. C'est la fête. شوف وهنا أنا نزيد une portion de fromage qui va donner de l'onctuosité. غادي تعطي لك هذاك تخليها هادو نورمالمون تصوريهم. تخلي كريم. هذا نورمالمون يوم تاريخي. وي. انت راكي تعمري في لي كورني. شو هنا زدت الفرomage والبولي اللي عندي هنا راح نزيدو. Et tu vois, finalement, ils sont plus petits que ce qu'on... لا باسكو من بعد كاين صاي الحجم تاعهم ينقص. ها وهادو غادي نخلي داك الدجاج يتشرب هذيك الكريمه نتاعي ونعمر به لي فون سابلي نقدروا نديروهم بنيمبورط كال باتين. D'accord. اي سي اوسي تري تري بون. بعد ندير لهم شويه فرماج ونديرهم في الفور يطيبوا يكملوا طيفه غير ينشفوا شويه. فوالا حبيبتي حنا نكملوهم ندريسيو الطابله. فوالا ونقول لهم تشوفونا من بعد. À tout à l'heure. Voilà حبيبه. C'est comme ça que tu dois dresser. C'est nickel. Alors, جبعتك؟ Il faut que je prenne une photo. Aïda, au centimètre près. شوفي البلات حتى كيما هاك tu Non, vois. quand même. هذا نعرفها. قلت لك سي ان بلا رويال كيما دريسيناه. اللحم راه لداخل. غطيناه بالزبيب. حطي لي فروي الاخرين كيما حبيتي. الدريساج هذاك اللي تاع البرقوق تاع المشمش نتاع هنا زدت لك الانانا زدت لك فوالا درنا اللوز درنا البندق لي سوري لي كيوي الاخر مشبحه. بلان دو كولور. بلان دو كولور اي سي تري بون. قلت لك واللحم درناه كيما مرقه العسل تاع التلمسان مدفون لداخل. اوكي. لي كورني كيما هاك جو دون ميم لي زاردواز حطيهم كيما نعطيك لومبالاج ونعطيك لي لا فيسيل. المهم انت حطيه لي كيما هاك ودرت لك هنا دي موس او فريز على فريز. هنايا يعني كولي من تحت كولي دو فريز افيك دي مورسو دو فريز ومن الفوق الموس على فريز سوبر ليجير حطيت فوقها الشوكولا. دريسيت لك ثاني كيما نديريسو في رمضان هنايا لي فروي سيك. بريف فوالا حطيت لهم شويه زيتون حطيت شويه خبز
حطي سي الجو نيكل خلاص كيما هاك يروحوا في الحاجه مشات عليها. انا نديهم فاصون هكذا ما حاش نعاود للدريساج ندير هكذا لا اونبالي نديرهم لك بدي بواط دي لا لا، لا. هذا ما نقدروا نخربوش فيه، هذا غادي نبلعوا لك كيما هاك. نبلعوه والباقي ساهل ساهل. وجدت لك ثاني شربه فريك تديها معاك اوكي. وجدت لك حبيباتي خبز الدار. مانيفيك. شو حنا نقولوا لحبابنا اليوم عاونت ليندا، الا حابين نعاونوكم صيفطوا لي ميساجات وقولوا لي عاونينا، نعرض خطره على خطره واحده فيكم، انا غادي اونباليو لك تعاون على 100%. انا نرفدو لك كيما هاك نديرهم لك دي بواط اوكي. لي تغسولات رواح مازال باقي لي تغسولات اللي هي ها لي تغسولات رواحهم ندير لك لي كورني، ندير لك الاخر نحطه لك كيما هاك. انا قلت لك ندير لك الخبز وخا نديرها لك في ان تيبروار الشوربه فري وحطيهم كيما هاك. Je n'ai plus qu'à servir. C'est la meilleure amie. تسلمي لي حبيبتي. يلا اونبال. واش نرفد. بسلامه نتوما الخطره الجايه. باي. هاي واش ندي. ندو رفدي انت هذا الوسطاني. هاي بسم الله. وانا نجيب الاخرين باش نومباليهم لك اوكي. نجي نطيحو. ما طيحيش يا بنتي راهي غير بجويه على طيحيه. يلا.